على الإمام أن يحرص على تطبيق السنة في القراءة وفي الصلاة، وأن يصلي صلاة معتدلة. عليه المسؤولية في هذا، وأن يراعي أحوال المأمومين، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: اقتدي بأضعافهم. والمهم هو أن تحصل الطمأنينة في الصلاة. الطمأنينة هي ركن من أركان الصلاة، ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم للمسيء صلاته: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. قالها 3 مرات. فلا بد من تحقيق ركن الطمأنينة، يطمئن في الركوع، يطمئن في السجود، يطمئن في القراءة، لا داعي العجلة. لكن أيضا لا يشق على المؤمنين، العبرة بالأغلبية. إذا كان معظم المؤمنين يرون أن الصلاة طويلة ينبغي أن يخففها، وأن يراعي أحوال المؤمنين، ويستحضر أيضا أن الناس الآن ليس كالناس في زمان الصحابة أو التابعين، يعني فيراعي اختلاف الأحوال واختلاف الأزمان. ولذلك لما أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل وقال: يا رسول الله، إني لا أتأخر عن صلاة الصبح مما يطيل بنا فلان. فغضب النبي عليه الصلاة والسلام ودعاه وقال: أيها الناس، إن منكم منفرين، أيكم أما الناس فليخفف، فإن من ورائه الكبير والصغير وذا الحاجة. وعلى هذا فالمأموم مطلوب منه أن يصلي صلاة معتدلة، لا يطيل إطالة منفرة تلحق المشقة بمن خلفه، ولا يخفف الصلاة تخفيفا ربما أخل بركن الطمأنينة في الصلاة.